اهو انا وين وصلت؟ خل ارجع لها هلا اظلم الدنيا. ارفع ايدك، لا تتحرك. اقف اسمعك. افتر، دير بالك تتصرف تصرف خطا قبل ارميك. ولك انت شو تسوي هنا؟ والله جاي اتمشى، ما عندي شيء. عندك وياك بقاعنا. عمي والله ما عندي شيء، جاي اتمشى هنا غير جو. جاي تتمشى وانت من قالك داخل مدينة العاب؟ انت داخل سلف زهر واحنا وياكم قوم، شو عندك وياك هنا؟ خلينا نتفاهم، ليش عصبية؟ انا رجال ما مد ايد على مرة. وين الرجولة؟ شو ما جاي اشوفها بيك؟ انا اسمي صالح من غير سلف، قضيت عمري شغل وبالمدرسة وبالمدينة، ما اعرف الطلاب اللي بيناتكم، ممكن اعرف اسمك؟ ايه، غير الموضوع، شو اسمك؟ وانت حلوة يا عبود تبت وما تنكتل، لا تخاف ما راح تنكتل. عمك كتليني ما عندي اشكال، بس اريد اعرف اسم كالتالي. اسمه صويدة بنت الشيخ ماجد. عاشت الاسامي. صالح، صالح، صالح. صار الساعة صحين وتهددين، تالي ما تالي توقعين بحفرة، اعطيني يدش خلساتك. هاي المرة نقذتني وراح اعفى عنك، بس ما الثانية لا تجي ولا تقول ما قالت لي. هاي يا عمي بعد ما تشوفيني. لا اله الا الله، لك بابا سويت فضل وعفتك، انت ايش عندك راجع لهنا؟ شنو مشتهي لك كتله لا تريد تموت؟ جيت اشوفك، ما عندي شيء بالقاع مالتكم. جاي تشوفني وبكل صلافه تحكيها، ليش تحسسني انا وياك قصة حب؟ ليش صحين؟ لان انت حلوة وش عصبية؟ عثرت بسحر عينك هيج طبيت ولك وسط القلب والراس، خايب طبيت قفلت الباب بيد منين طبيت براس وقمت تلعب طوبة بي. هاي زبيدة بالشيخ ماجد، لازم انا اروح ابلغ ابوها.